جاء اسمح بركب معك هكذا. وقف اسمح لي بركب معك شوي بس واجي بركب معك اصبر. يلا امشي وراك زعلان ما بعد قريب هنا ما بنبعد. يا هلا والله يا هلا. اي والله نبي نقرب قدام شوي. ما شاء الله يجزاك خير والله. هذا رامي في سوق زين تكفين لا نصب. تبي لا اجل انت. اي والله كفو عليه ما شاء الله عليه يا رب. اشتري يا رامي ما شاء الله يا منظر. الله يبيض وجهك. شو راسك سحبتي علي. تبيني اسوق شكله. يا لا تزعله. اجلس خلنا نمشي. اقعد. بسم الله يلا بنمشي انا وياك. الله يبيض وجهك. يلا ها رجلك هنا. اي دوسي يعني بتطفي ورد سهل عرض بتطفي نمشي نطفي زعله. شغلية يلا امشي. سواقنا دوس الله يعطيك العروس. والله كفو هذا عالية ما شاء الله. تخيل توي جماعة في لك شيء. طبعا هذا يعتبر أذكى حيوان. هذا هو بكان يسمونه إنسان الغابة. ما شاء الله والله كفو. مدحتك والله إني مدحتك. خلاص وقف. ستوب فرامل خلاص ما قصرتي والله. شكرا. طردتها زعلت. انزل الله يرحم والدي. مرات زعله قاعد مؤدبه عشان جالبه. جالبه قعدتي صرت مؤدبه. احنا بقول انك نزلتيه من السياره وجدعتيه. احنا نقول ان شاء الله راح تسوق الدبان. وين رايحه رامبو؟ اركب بعات. لفي تعالي. ايه وين رايحه؟ وزين حركات. ان شاء الله زين حركات. واسم الله عليك. ايه تعالي ايه لفي. شوف سبحان الخالق. شوف شلون تعال. ترى قاعد انا مدحت والله اني مدحت قسم بالله. مرة نزلتي مرة زعلت. وش تبي تسوي خربان؟ تبي تزيني شاي؟ ركبي منه. طفت تقول ما يمشي. شوف سبحان. يلا زيني عشان نركب يلا. هذا لبو زبطون لبسه. هلا والله امش معي. خلنا اوريك مرتك طردتها. شوفوا يا جماعه سبحان الله. امش طردتها مرتك تو نزلتها ما تقول. امش نمه يا ويله. كفو فزعتي ويا فزعه. شوفوا يمه ما شاء الله تبارك الله. والله بالفزع بفزعتي. امش كفو والله شوفوا هذول كانوا فزعاتي. احد يغلط علي واعرف السخون. وش تويج انت تناظر؟ من هذا الحين تفحط. شوف الطقم هذا الكبير نفسخ. اصبر اتفسخ. خله اتفسخ. خله توي كاشح حرام عليك. خله وخر خلاص. خله اشوى فكوني. هلا تعال يلا اقفز. اوقف يا انت. خليه يركب معك. اصبر اوقف خليه يركب. من متعلق. يا بشركم ركبت ما شاء الله. يلا امشي اركب انا معكم. لا جاي. يلا اركب بسرعه اركب. مو زعلت. يلا اركب. ثقل عليها. طبعا يا جماعه اذكر تو تشوفون يصل وزنه الى 100 كيلو ما شاء الله. تخريب ورا ضربت خربت عليهم انت. انزل يلا
انزل. هلا بالعافية بالعافية لك. ما شاء الله بالعافية. ما شاء الله ما شاء الله يا التدريب، ما شاء الله تبارك، ما شاء الله يا تدريبهم، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. وش تروح معي؟ تروح معي تسوي مصارعة انت واللي عندي؟ ها؟ وش؟ زينك ما شاء الله تبارك الله. حبي لك. هلا باللي لابس احمر. ما شاء الله جازت لي الفكرة. ما شاء الله تبارك الله، بس الله يحفظه. ايوه ما شاء الله. هلا ما شاء الله تبارك الله. هلا ما شاء الله. هلا شندت. ما شاء الله. يلا ما شاء الله. هذا تدريب الشيخ لطيف ما شاء الله. مزاحم. ها ما شاء الله، شوفوا بدون اي شيء جاء. ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله. هذا تدريب الشيخ ما شاء الله، الشيخ لطيفة ما شاء الله عليه، ما شاء الله تبارك الله. امزح. تعال ما شاء الله ما شاء الله. طبعا اخذينه يوم فرخ صغير ودربوه ما شاء الله، ما شاء الله عليهم، ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله. ما شاء الله. شوفوا نادته الحين بيروح لمه. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. هذه تربية بعد الشيخ ما شاء الله تبارك. هذا راحت لمه ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله. صلى الله يبارك لهم ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله. ما شاء الله. صحة بالعافية. نسأل الله يحفظك يا رب. ما شاء الله. اليوم حنا بضيافة الشيخ فاطمة بنت راشد المكتوم، ما قصرت على الشغل، الله يبيض وجهها، ما قصر قسم بالله من البحر ما شاء الله تبارك الله. وهالزينها شوفوا هذا هو ما شاء الله يا جماعة. الشغل قسم بالله اني متحمس حماد. لا والجو ما شاء الله شعور ما ادري شلون اوصفه لكم. شعور عظيم ما شاء الله. هذا الطاقم ما شاء الله تبارك الله. طبعا هذا فيتامين له ما شاء الله. شغلهم ما شاء الله تبارك الله عظيم. ما هو نفس نظام السيرك اللي هم ضرب وزي كذا، لا هنا تدريب قطاع الحربي ما شاء الله تبارك الله. هذه بيوتي وهذه سادي. طبعا ذولي عايشين جميع سوا ما شاء الله تبارك. نادر متى تحصل هذه الشغلات هذه ما شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله. لونه مميز ما شاء الله، لونه ما شاء الله تبارك الله. طبعا الانياب موجودة، كل شيء موجود ما شاء الله. تدريب عظيم قوة. لا بالعافية ما شاء الله تبارك الله. ما شاء الله تبارك الله. هذا ما شاء الله عمره 5 سنين ما شاء الله، وهذاك ما شاء الله تبارك الله. ما شاء الله تبارك الله يا جماعة. جميلات مرة ما شاء الله.
شوفوا تحمس عشان جتها السيارة ذي متعلمات إنهم يركبون ويروحون للبحر. طبعا الحين بروح للبحر نمشي احنا وياهن. طبعا البحر خاص لهن. ما شاء الله يا الشغل ما شاء الله. شيء جميل انك تشوف زي هالنوعيات ذي مدربه ومتحمس لهالشغل هذا. شوفوا حماسهم. يعني مو بتقول انهن لا والله خايفات. شوف طبعا سيفتي كامل. ما شاء الله يا الشغل. اوكي يلا ما شاء الله تبارك الله حبيبي. يلا مشينا ما شاء الله. تخيلوا منظر يا جماعة قسم بالله خيالي. العب يلا الحق امسكه يلا. برافو عليك ما فقعته ما شاء الله عليك ما شاء الله يا اغراب زاحف ذا يا جماعه. يلا خلينا نوطي يا جماعه. شوفوا ما شاء الله تبارك الله. افضل اللحظات عشتها. صاحب تزعل عليك الساعة صح. علاقة حب وياك كسار علاقة ثانية. بس الشعور اللي عشته لا والجو والمنظر ما شاء الله تبارك الله. شفتوا لون هذه؟ شفتوا اللي قبل شوي صورته الحين مصوره مرة ثانية عشان تفرقون تشوفون الفرق. جينات سبحان الله ما شاء الله يا المنظر. لونه يا جماعة والله يا أخي غريبة ما شاء الله تبارك الله. ما قد شفته بحياتي نفس هاللون ذا ما شاء الله تبارك الله. يا جماعة هذا ما هو بتايجر تايجون. ألبو العكس ألبو نمر ولم لبوه سبحان الله. وهذا ما يطول في العمر سبحان الله. طبعا إذا جيت تنتج مرة ثانية لازم تهجي مرة ثانية نفس البغى سبحان الله. عجيب يا جماعة سبحان الله. يجي ثاني اللي هو يسمونه اللايجر ألبو أسد ولم لبوه يجي أضخم حجم ما شاء الله. بس هذا شوف هذيك شوف شكله سبحان الله. والله حبيبي سبحان الله يا أخي ما شاء الله فيه ما شاء الله. أسأل الله يزيدهم يا رب يبارك له.
زعلة هذه، هجوم على طول. قلت لكم زعلة. جبل السوداء ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله.